اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاعة عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكل. عبد الله بن عبد المطلب واسمه وسيبان الحمد حميدا صاله سنية ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد المناف واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء بعليا ابن قصير واسمه مجمع سمي بقيصين لتقاسيم في البلاد قال لقد كواكبه برية وكيف نواسيات الأكرام صلى الله عليه وسلم وشجرة المنتقى نسب ناصب سودة وفخار أنت فيه اليتيم ماس العصماء وأكرم به من نساب الطهر الله تعالى أهل الصفات الجاهلية أورد الله عليه وسلم على النبي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
اللهم صل وسلم وبارك